وش بك يا بيبيش؟ وش بك اداني لايك؟ واش كنت ترجع فيك؟ اي يمكن من لواش. كان جاك النوم برا ارقد، مش الشيخ ما يسبح ليه. اي ما يسالش يا بيبيش، خذ راحتك راه. وشي ما سمعتكش تقول بالكدا؟ لا قلت لك غدا صبحين نتخادوا على رواحنا. لا غدا مش خالد، غدا مش نازل خميسه ندور بها في جد الحيوان بالفيديو. عايشك خير ربي حني لا ينحيك عليا الفهم. هلا واش شكون عندك غيرك انت؟ ما يسالش ما هو بيبيشة. واش عندك قول؟ راك مش هاد العسل مش هكا ببيشه. ايه يا الفاهم هكا ما لا ما تعرفوش كيفاش. تسمعوا على خير، ربي يونسكم بعضاكم. ببيش بابوش. اش بك منرفز؟ لا منرفز؟ ليه منرفز اخي؟ مش دنيتوا انتوما. انا في السعادة الزوجية اللي عنكوش. الفهم قلت له شك بيبيشة تخشش خاطر انا قلت ليه خبز السوق ما يولمناش.